واش الدراري معكم عمر الساري فيديو جديد. المهم الدراري هاد الفيديو سبيسيال. اول حاجه بغيت نقول لكم السموحات، عارف راسي غبرت عليكم ولكن راه ما غبرتش هكاك، غبرت باش نطلع عليكم شويه كاليتي وندير لكم فيديوهات سبيسيال. المهم الدراري اللي كيتفرجوا قولوا لي كي جاتكم الكاليتي ديال هاد الفيديو هذا وكيفاش البلان ديال هاد الشيء هذا. عارف راسي غبرت عليكم. دابا بالرجوله بغيتكم تخليو لي دابا في لي كومونتير قبل ما تتفرجوا في الفيديو واش توحشتوني ولا لا. توحشتوني كتبوها، ما توحشتوني الشيء كتبوها هادي. هاني والله تاني كيسحبكم، ما نتقلق والله ما نتقلق. هاني هاد الفيديو الخوت غادي نديرو لكم، غادي يكون على الولاده ديال رانيا. بالنسبه لرانيا الناس ديال انستغرام راه كاملين كيعرفوها، واللي ما دخلش عندي في انستغرام خلي لكم انستغرام هنا ديالي، دخلوا عندي باش تبقاو توصلوا ديما بالجديد والسطوريات ديما سبيسيال. راه الدراري يعاودوا لكم شويه. المهم الدراري باش ما نطولش عليكم هاد الفيديو هذا، الدراري في انستغرام اللي قال لك ضروري غتصور لنا الفيديو ديال الولاده. المهم الخوت رانيا ولدات، داكشي علاش قررت باش نصور لكم هذا الفيديو، وما غاديش يكون غير فيديو عادي، فيديو اللي غادي يكونوا فيه بزاف ديال المعلومات من ناحيه الولاده. شنو خاصك توكل الولاد الصغار، كيفاش خاصك تقابلهم، شنو خاصك دير لهم، شنو خاصك تفرش لهم، شنو خاصك تعطيهم، شنو خاصك ما تعطيهمش، فوقاش تشدهم، فوقاش كيحلوا عينيهم. داكشي كامل ان شاء الله غتشوفوا معنا في هذا الفيديو. داكشي علاش تبعوا معنا ما نطولش عليكم. المهم الدراري كيما شفتوا طوكيو مافيا خارجين، ولكن ما غاديش نصوروهم اليوم حيت ماشي هما لوبجيكتيف ديالنا. لوبجيكتيف هي رانيا هوب. كما كتشوفوا الخوت هي مازال ما ولدات، داكشي علاش فكرت باش نبارطاجي معكم هاد التجربه، يعني قبل من الولاده حتى تولد حتى يكبروا ولادو يشدوا راسهم. دونك الدراري باش ما نتعطلش عليكم نوريك شنو كاين. المهم الخوت كما شفتوا هي هذه رانيا، دونك ما بقى لها والو باش تولد. راه ديجا كنت نفرج لها واحد اللعيبه هنايا ولكن كنت حيدها وقطعتها، ما بغاتش تولد فيها. الا لاحظتوا الدراري واحد الحاجه، هذه البلاصه اللي كنحط فيها الكلاب باش يولدوا، دونك قمشتها كامله حتى الصباغه طيرتها. شوفوا الارض داك الخشب كامل حيداتها. المهم الخوت كما شفتوا هاد الخشب كامل فرتاتو، بغات تحيد هاد اللعيبه هادي، ولكن انا بالعاني صبرت عليها باش تولد فيها، ولكن ما بغاتش. الحساب اللي داير لها باش تولد خاصها تولد يومين قبل، يعني على حساب النهار اللي كوبليتيها فيه والوقت اللي كوبليتيها فيه. دابا تعطلات بيومين قبل، وانا حاس بها اليوم باللي باغا تولد، ولكن ما بغاتش تولد ليا في هاد اللعيبه هادي، خاصني نحيدها. بالنسبه لواحد الميساج للناس اللي كانوا في الفيديو ديال فولكا فاش ولدات، قال لك لا حشومه عليك علاش ما فرشتيش اليوم هادي باش يولدوا، علاش ما درتيش اليوم هادوك. كنبغي نوصل واحد الرساله لديك الناس، الا ما كنتوش كتفهموا في بزاف ديال الحوايج او ما كنتيش كتفهم في شي حاجه فتقل خيرا او تصمت. دونك اصاحبي الا ما كنتيش كتفهم شي لعيبات بلا ما تكومونطي شي واحد اللي كيفهم عليك وعنده تجربه عليك وفايتك في الاكسبيريونس. انا بالعانه درت هذا الفيديو صورته بالنسبه لكم نتوما الدراري اللي قلتوا لي علاش ما فرشتيش ليها. انا شوف الدراري من حقكم تسولوا، وانا هنا باش نوريكم. انا كندير فيديوهات باش كلشي يستافد، كلشي يفهم شنو كاين وكلشي يعرف شنو كاين. بالعاني صورت لكم هذا الفيديو وخليت الكلمه بحال هكا. راه ديجا كنت مفرش ليها واحد اللعيبه وحيداتها، ماشي حيداتها قطعاتها كلاتها كامله، حيدتها رميتها وخليت ليها هاد اللعيبه ديال الخشب هذه. ما بغاتش تولد فيها، هي مرتاحه تولد في الارض، واي كلب كيولد في الارض الغريزه ديالهم هي هذيك. علاش فاش كنلاحظوا ان الكلاب ديال الزنقه او الكلاب اللي تكون عايشين في الغابه ديما كيبقاو يحفروا وكيولدوا تحت الارض. دونك كما قلت لكم الدراري ان الغريزه ديالهم راه هي هذيك. كما قلت لكم في الفيديو انه راه الحساب اللي داير ليها خاصها تولد. هانتوما الخوت شوف كيفاش كتوجه، شوف راني مالك. المهم الدراري كما قلت لكم الحساب اللي شاد ليها باش تولد فيه كان عليها تولد يومين قبل، ولكن هي ما بغاتش تولد، ما ارتاحتش في هاد البلاصه. انا عارف علاش وبالعاني بغيت نصور لكم باش تستافدوا. ما مرتاحاش تولد في ديك البلاصه، هي باغا تدز، وداك الشيء علاش الدراري بلا ما يجي عندي شي واحد ويقول لي فرش ليها حشومه عليك ما كانش عليك تفرش ليها. هاد العيب اللي داير انايا براسها غادي نحيدها، نخليها تولد من نهار الدز. دونك الدراري ديك الساعه فاش تولد عاد يمكن ليا نحولها من هاد الكاج هذا نديها للكاج الاخر. ديك الساعه يمكن ليا نفرش ليها بزاف ديال الحوايج، واصلا دابا الصاد ما غاديش نفرش ليها، غادي نخليهم من الارض حيت بارده. دونك الدراري كما قلت لكم باش ما نطولش عليكم في الهضره بزاف،
الكلب الشوا هي هذه. ها هي فين كتزيني تولد بالحساب. انا حاسس بها باغا تولد اليوم، داكشي علاش غادي نوض دابا غادي نحيد ليها ديك الخشبه او داك الولاده كما كنسميوها حنايا الولاده، غادي نحيدها ليها. وانا متاكد غدوز واحد نص ساعه ولا 40 دقيقه كاع غادي تولد. وانا نوريكم كلشي في الفيديو، دونك تبعوا معنا من الاول حتى الاخر. Standing there, killing time, can't commit to anything but a crime. Beaches on vacation, an open invitation. Animals, every dance, pearly gates look more like a picket fence. Once you get inside, ain't got friends but can't invite them. Heels burn in California, my turn to ignore you. Don't say I didn't warn you. All the good girls go to hell, cause even God herself has enemies. And once the water starts to rise and heaven's out of sight, she won't the devil on her team. Look at you, needing me. You know I'm not your friend without some greenery. Okay, wearing feathers. غادي نرجعوا ليها من بعد واحد نص ساعه ولا 40 دقيقه، وديك الساعه غادي يكون كلشي بخير وغنلقاوها ولدت. رانيا هزي وليدك، هزي ولدك. خليوها تولد في خاطرها، غادي نرجعو ليها. المهم الخوت كيما شفتوا ما بغيتش نبرزطها، ما بغيتش نديرونجيها، نخليوها تولد في خاطرها، وديك الساعه عاد نرجعو نشوفوا الامور كيفاش غادا وكيفاش خرجوا الوليدات وشنو خصنا نديرو معاهم وشنو. يعني غادي نوريكم اي حاجه تقدروا تحتاجوها، دونك تبعوا الفيديو حتى الاخر ما تملوش باش تستافدوا. المهم الخوت كيما غادي نوريكم في الساعه دابا راه 5:11 دقيقه وانا باقي فايق. غادي يلاه كملت الولادة تبارك الله دابا. المهم الخوت كلشي بخير، امور هانيه الحمد لله، كلشي داز على بخير. غير باش تعرفوا واحد الحاجه الخوت، فاش كنبغي نطلع عندها راه كنعقم راسي، حيت لي شيوخ فاش يكونوا صغار تيكونوا اكثر عرضه للامراض وتيكونوا يعني قابلين باش يحملوا اي فيروس. يعني كليبات صغار دغيا كيشد فيهم المرض ودغيا كيشدوا فيهم الفيروسات. داكشي علاش كنقول لكم الدراري حداو راسكم معاهم وحداو راسكم نتوما منهم. اليوم الخوت ها الكحوليه، اللهم بارك الناس اللي كيبغيو الكحوليه. هاكا خوتي كما كنقول لكم الدراري في اي فيديو انه فاش تكون الكلبه غادي يلاه ولدات ديما حاول ما تغفلش عليها بزاف، على الاقل كل 2 سوايع تبقى تطل عليها، على الاقل كنقول لك انا على الاقل. دونك ربع ساعه 10 دقائق طل، حيت فاش يكونوا الوليدات صغار كما كنقول لكم بحال في الفيديو انهم مسكينه راه ما تقدرش تقابلهم كامل. مثلا الا كان شي واحد كيمشي لشي بلاصه، ها انتم مثلا الخوت بحال هذا ها هو ما كيرضعش، فهمتوا؟ مثلا الخوت بحال هذاك راه وليديا ما كيرضعش، مثلا شنو غندير ليه؟ غيتحاول تهزو من هنايا، تحيدو من هنايا حيت ما كيرضعش، ما كاين والو تما الدراري، وغادي نحاولوا ندوزو لهنا فين يرضع. هانتوما الخوت الله يبارك. المهم الدراري بالنسبه لرانيا اللي ما كيعرفش رانيا راه كليبه بالبيديغري ديالها. الوليدات الله يبارك كلشي باين قدام عينيكم بلا ما نحتاج نهضر انا ولا شي حاجه. المهم الخوت اللي كيتفرج في هذا الفيديو يقول تبارك الله، يقول تبارك الله الدراري، حيت الوليدات صغار كما قلت لكم كتشد فيهم اي حاجه، كتشد حتى من العين راه كتشد فيهم. وبالنسبه لكاين ناس ما كيبغوش يبارطاجيو معكم بحال هاد الفيديوهات
على ود العين وكيخافوا من العين، ولكن انا كنبارطاجي معكم بحال هادشي. المهم الخوت بغيتكم كاملين دابا تنزلوا لي كومونتير وتكتبوا تبارك الله، عاد ديك الساعه يمكن لكم تكملوا الفيديو. المهم الدراري باش ما نطولش عليكم غنساليو هنايا في هذا النهار هذا حتى غدا ان شاء الله، ونوريكم كيفاش صبح الوليدات. تهلاو ورانيا اللهم بارك. راه مازال مدقه معاهم الاخوان، راه مازال مدقه معاهم، وراه بحال والو تقدر تزيد شي وحيد دابا. رانيا صبح على خير حتى غدا. واش درا صباح الخير. المهم هذا هو النهار الثاني عند الكلبه ديال الولاده. من بعد ما قابلتها حتى 8 ديال الصباح ما نعست كما كتشوفوا دابا. ما عرفتش كيبان لكم التليفون مزيان ولا ما تيبانش لكم دابا الجوج. المهم تقريبا ما نعست الليل كامل، فقت مع الجوج، فقت مع الثلاثة، فقت مع الخمسة، فقت مع الستة، فقت مع الثمانية، حتى دابا عاد فقت مع الجوج. بما الكلاب شدوا يعني صافي شدوا راسهم، عرفوا شنو يديروا، هي عرفات شنو غدير، يعني فات من هذاك الوجع عاد خليتها ترونكيل. المهم الخوت دابا يلاه فقت غادي نطلعوا نوريكم الوليدات، غادي نطلعوا نوريكم كيفاش تتعاملوا معاهم، غادي نوريكم اي حاجه تقدروا تحتاجوها في هذه الفتره هذه. المهم الدراري قبل ما نطلعوا الفوق نوريكم شنو كنوكل الكليبه. بالنسبه للكليبه قبل ما تولد كنت كناخذ ليها كويكر، يعني خديت ليها كويكر، وفاش ولدات دومونديت على الاش او انرجي. بالنسبه لهاد الكروكيت الصراحه واعر، يعني هاد الكروكيت هو احسن كروكيت تقدر تعطيه الكليبه قبل ما تولد. كننصحك بهذا قبل ما تولد الكليبه يعني مزيان. وهذا فاش تولد الكليبه كيدير الحليب، كيرول ليها الحليب صراحه زوين واعر. دومونديتو عند كويكر البارح وصلني اليوم في الصباح. وبالنسبه للكلاب اللي تيكونوا اكتيف اللي كنخدم معاهم الدريساج بزاف، يعني الكليبات ديال الخدمه من الاحسن تاخذ ليها كويكر اكتيف ادلت هاي انرجي. وبالنسبه للدريساج تا هو تخدموا بهذا الكروكيط هذا مزيان، وحتى هذا مزيان، ولكن كل واحد ولاش كيصلح. باش تعرفوا اللي كاين مثلا مافيا وفولكا وطوكيو كنعطيهم حاليا هذا الكروكيط هذا كويكر. وبالنسبه لرانيا حيت والده كنعطيها كويكر اكتيف ادلت الهاي انرجي. وبالنسبه للهاي انرجي كيخدم حتى اللي شيو من 3 موا الفوق، والكلاب اللي ناقصين باش يريكيبيريو. المهم الدراري كمشوا عطيناها تاكل الكروكيت تبارك الله عجبها داكشي زوين. دونك كروكيت ناضي. المهم اخوت دابا نشوف الوليدات. المهم الخوت كمشوا ها هما الوليدات تبارك الله ناضين كلشي بخير عليه. العشاق الشاربوني الشاربوني اللهم بارك. دونك الخوت دابا عاد نقدر نفرش ليها شي لعيبه او نقدر نرد لها هذيك الولاده ديالها. تبارك الله كليبه او تبارك الله تبارك الله تبارك الله. صلاحه زوينه مقابله وليداتها. الكليبات الخوت ناعسين رادعين كلشي واكل مزيان. دونك سالا الدور ديالي هنايا وبقات عندي المسؤوليه ديال الكليبه. صافي الخوت دابا فاش كيوصل هذا اللاج هذا كتنساو عليكم الكليبات وكتقابلوا امهم. كاين هادشي رانيا ولا لا؟ ورانيا Just on vacation, an open invitation. Animals, evidence, pearly gates look more like a picket fence. Once you get inside and got friends but can't invite them. Here's when in California, my turn to ignore you. Don't say I didn't know.
هانتوما الخوت كما شفتوا من بعد ما داز كلشي بخير وعلى خير، ردينا لهاد الخشبه، وغدا ان شاء الله غادي نمشي نجيب ليها النجاره باش ندير لهم النجار. كما كتشوفوا الدراري نعاود نقول لكم اللي كتفرج في الفيديو يهبط دابا الكومونتير وكتب تبارك الله. راه كنعاود نقولها لكم الدراري، راه بزاف ديال الناس ما كيبغيوش يبارطاجيو معكم بحال هاد اللي شيو بحال هاد اللعيبات بحال هكا، ولكن نتوما حيت عزاز عليا كنبارطاجي معكم كلشي، ولكن ما تخيبوش ظني فيكم بالرجوله، ونزلوا لتحت بغيتكم كاملا تكتبوا تبارك الله. ومن بعد الخوت ما وريتكم الكليبات، دابا اجي نهضروا شويه على الماكله وشنو توكلها وشنو ما خصكش توكلها، ونهضروا شويه على الاولاد وكيفاش تقابل الوليدات. هادشي كامل الخوت غنوريه لكم دابا. المهم الخوت كما شفتوا وريناكم الوليدات، بغيت نهضر لكم شويه على الولاده، كيفاش كتكون ولاد ديال الكلبه، وكيفاش كتكون كوبلومو، وشنو خاصك دير وشنو خاصك تتبع، وبزاف ديال الحوايج بحال هادشي. اول حاجه غنبداو بلا شالور عند الكلبه، فوقاش كتجيها وفوقاش يمكن لك تكوبليها. بالنسبه لا شالور غالبا كتجي الكلبه في لاج ديال ما بين 6 موا حتى ل 8 موا، يعني ما بين 6 شهور ل 8 شهور. ومن احسن الفتره اللي تقدر تكوبلي فيها الكلبه ديالك هي في اللاج ديال 18 شهر، كتكون الكلبه شدات صحتها، يعني وخدات الفورمه المناسبه ديالها، ما كيبقى عندها ديك الساعه فين تزيد، يعني بحال حبسات النمو ديالها. يعني نصيحه مني ليك، الا كنتي باغي واحد الكليبه مزيانه واللي تبقى معاك بزاف وتكون عندك واحد الكليبه يعني الصحه ديالها حتى هي مزيانه، فوت ليها لا شالور ديالها اولانيه اللي كتجي ما بين 6 شهور و 7 شهور بحال هكاك، كوبليها على الاقل الا كنتي مزروب عليها الخطره الثانيه. الا ما كنتيش مزروب عليها من الاحسن تدير 18 شهر، هكا غادي تكون انت مزيان وهي مزيانه. المهم من بعد ما خليتي الكلبه ديالك حتى لا شالور الثانيه ولا الثالثه، خاصك تعرف النهار اللي تقدر تكوبلي فيه الكلبه ديالك، وهكا غادي ننصحك باحسن نهار اللي تقدر تكوبلي فيه الكليبه ديالك. يعني ماشي غير انا اللي كننصحك، كاع لي زيلفور او الدراري اللي مختصين في هذا المجال او العلماء كاع اللي كيبحثوا في هذا المجال هذا، كننصحوكم بالنهار اللي ما بين 10 ايام و 12 يوم، او تقدر تكوبليها في النهار 10 والنهار 12 من بعد لا شالور، حيت هي كتقدر تبقى فيها حتى 18 يوم 15 يوم على حسب الكليبه ديالك. المهم كما قلت لكم الخوت تقدر تكوبليها ما بين 10 ايام و 12 يوم. مثلا تقدر ديها عند الذكر في النهار 10 وتردها ليه عاوتاني في النهار 12، يعني مثلا ديتيها عنده الاثنين تفوت ليها الثلاث وتردها عنده الاربع عاوتاني، هكا غادي تكون درتي واحد الكوبلومو سليمه. من بعد الخوت منين فتنا الفتره ديال التزاوج، دابا غادي الفتره ديال الولاده. المهم الخوت ما بين الفتره ديال الولاده الكلبه كتستغرق ما بين 58 يوم حتى ل 62 يوم حتى ل 65 يوم ماكسيموم. مثلا انا الكليبه ديالي رانيا اللي صورت لكم في هذه الولده هذه ولدات ب 65 يوم، يعني تقريبا تعطلات من مور النهار المحدد ديالها بسيمانه، يعني النهار العادي 60 يوم. ما نحكموش على 60 يوم بالضبط، خاصك من قبل ما 62 يوم تحضي معاها، يعني من 58 وانت حاضي معاها. فاش كتولد الكليبه ديالك كلشي على خير وبخير ان شاء الله، ديك الساعه عاد كيجي الدور ديالك نتايا اللي هو المقابله. غادي تقول لي خي عمر المستاري كيفاش المقابله؟ المقابله هي العنايه بالجراح، ولكن كيفاش هاد العنايه بالجراح؟ العنايه بالجراح ما كتطلب منك حتى شي حاجه من غير الوقت ديالك انت، اي خاصك الوقت. مثلا خاص الكلبه تبقى مقابلها بزاف، علاش؟ حيت الكلبه فاش كتولد الكليبات الصغار تكون مازال ما عارفين والو، كيبقاو يدوروا لها ما بين ظهرها ولا كيبعدوا منها، وهي في ديك الفتره بالذات ما كتكون قادره دير حتى شي حاجه، حيت كيكون مازال فيها الوجع، يعني ما كتسوقش لهذاك، مازال باغا هي مسكينه غير تخرج داك الولاد اللي كاملين اللي عندها في الكرش ديالها. يعني الدور المهم او الدور الاساسي ديالك في هاد اللعيبات هادو هو انك تحاول تبقى تقاد الاولاد، يعني على حسب الرضاعه، تهز هذا منا تحطو هنايا، تهز هذا منا تبرونشي هنايا، حيت كاينين شي وحدين تكونوا صغار ما تيعرفوش يرضعوا، خاصك انت اللي تشدهم وتحليهم فمهم وتحاول ترضعهم صح بما عرفوا شنو هي الرضاعه وبما عرفوا فين كاين التاليين، يعني منين يرضعوا منه. وديك الساعه من بعد واحد اليومين بما الكلاب شدوا راسهم وعرفوا شنو كيديروا، ديك الساعه نتايا كتسالي المهمه ديالك من الجراء وكتبقى مقابل الام ديالهم، يعني من ناحيه التغذيه ومن ناحيه الماكله اللي كتعطيها، الماكله اللي كتكون صحيه ومفيده واللي تقدر دير ليها الحليب مزيان. مثلا خاصك دير لها واحد الكروكيت اللي مزيان بحال كويكر، مثلا كيما شفتوا انا كنعطي الكليبات ديالي كويكر، وفيه جوج ديال الانواع بالنسبه للخوت، مثلا مافيا
طوكيو رانيا كنعطيهم هذا الكروكيط هذا. وبالنسبه لرانيا حيت والده او الكليبات اللي كيتحركوا بزاف، من الاحسن تعطيهم كويكر انرجي، يعني اللي كنعرفوا حنايا بالسميه ديال اش او اللي هو هذا. وبالنسبه هاد لي مارك ديال الكروكيط غتلقاوهم عند كويكر، اللي نخلي لكم النمره ديالهم هي هادي، او لاباج انستغرام ديالهم اللي هو هذا. دخلوا كاملين عندهم. وبالنسبه قولوا لهم راه جينا من عند عمر المساري باش يديروا معكم ثمن زوين، وفي نفس الوقت تهلاو في الكليبات ديالكم. او تحاول تعطيها الاغذيه اللي فيها الحليب، الدجاج، البيض، اللحم، هادو كاملين مزيانين للكليبه ديالك، يعني هما يقدروا يديروا احسن حاجه يكون فيهم الحليب. ولكن اخوت بالنسبه لهاد لا مارك ديال كويكر كتعوضهم كاملا، يعني الا عطيتيها كويكر ما عندك ما تزيد تعطيها، او غادي تهني راسك من هاد الناحيه ديال الماكله. كما قلت لكم الخوت بالنسبه لكويكر غادي تلقاوه في هاد النمره هذه، يعني صونيتيلو اليوم، غدا غادي تكون عندك السلعه قدام باب الدار ديالك، او ماكسيموم 3 جوغ ماكسيموم. المهم الخوت الا تبعتوا معنا الفيديو حتى لهنايا بحال هكا كتكون غادي مزيان، والوليدات كيكونوا غادي مزيان، الام ديالهم كتكون غادي مزيان، وان شاء الله كلشي كيكون مزيان. المهم الخوت بحال هكا غادي نكونوا سالينا النهايه ديال الفيديو. الا عجبك الفيديو متنساش واحد لايك، ولا كنتي اول مره كتشوف عمر المساري خلي معك واحد السبسكرايب، وخلي شي كومونتير زوين يعني اللي حفزنا باش ندير لكم فيديوهات ان شاء الله من القدام زوينين وناضين. يلا الدراري كان معكم عمر المساري، تهلاو.